السلام عليكم خوتي خواتاتي، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي يكون واحد الفيديو نتاع الحلبة نتاع الامتحان بمدينة وجدة من داخل السيارة. يعني غادي نخدموا الكراج، نخدموا ال créneau وال trottoir، يعني من داخل السيارة باش تشوفوا العبارات كيفاش كيفوتوا. تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي باش تستافدوا. نمشيو للكراج. بشوية حاولي ما تكسيريش بزاف، غادي ديري بحال اللي غادي تفوتي ال garage و créneau و trottoir، حسب راسك غادي دوزي يعني غير بشوية. نحاول كي ندخل دابا لداخل ما نكسيري ما والو، نستعمل غير l'embrayage وال frein. هنايا تحاولي وطي على l'embrayage، يعني جيبي داك السهم سكوت يجي معاك الخط مع الخط نيشان باش ما تقيسليش جرارة التروطوار. بعدي شوية لهيه، هذاك سرحي ال volant، نوقف stop قبل ما تقبضي العبار، نوقف عاد نزيد. ها هو العبار stop، خليها premier، ندور ال volant كاملة على اليسار ونحديها عاوتاني كالقنت غير بشوية، طيع l'embrayage هنا stop. ها هي البرة كتجي نيشان جوج دورات، ندخل غير بلاتي ما نجريش، طيع l'embrayage stop، point mort marche arrière scotch مع سكوتش، ونرجع غير بشوية نحضي القنت تاع البرة غير بشوية stop ما تجريش. يلا نقلب كلشي ال volant ونخرج غير بلاتي غير بشوية ما تجريش. كيجيني اللوطو مقاده نوقف. يلا زوج دورات، وحده زوج، ونرجع غير بشوية عند stop نوقف stop، point mort premier، ندور ال volant كاملة. يلا زيدي واحد شوية غير بلاتي، دوري ال volant دابا كاملة ونمشيو لل créneau. ال créneau في الامتحان الا كان عامر غادي نوقف حتى يقول لي الممتحن زيد، كان خاوي كذلك نوقف حتى يعطيني هو الموافقة يقول لي زيد. نقاد ال volant ديالي هنا، حاولي توقفي stop point mort. نتسنى قال لي دخل، يلا premier، نزيد غير بشوية عاوتاني كنقبض الخط ديالي نيشان، نكحز ليه باش ما نقيسش البرا، كحزي ليه كحزي ليه هاكداك، ولي قادي سرعي ال volant stop. يلا الواحد العبار شتيها ديري premier، كتبقى ال volant كيما راها ما كدورش ال volant حتى نجيب العبار. شتيها صافي. يلا دابا نقلب ال volant كاملة نردها marche arrière حيت راها premier marche arrière. يلا نشوف في المراية الزوج مع البرة الزوجة غير بشوية، كتبقى ال volant دايرة على اليمين. صافي نقبل العبار نولي ندور ال volant كاملة على اليسار، نحضر ال rétroviseur الطوموبيل تدخل غير بشوية، زيني الجراره قريبه التروطوار نوقف، زيد زيد stop. هنا فين ندير point mort وندير غير زوج دورات من يكونوا البارات en face ليا. صافي، قال لي l'examinateur خرج، نولي ندير premier ونولي ندور ال volant. راه الا خليتها هكذا كتمشي l'auto نيشان. يلا غير بشوية نحلي العبارات. كتكون ال volant دايرة على اليسار، كينقبض العبار، marche arrière كامل عاوتاني، يكون ال volant كاملة على اليمين. زيد نقلب، ندير marche arrière ونحضر ال rétroviseur. هنا الجراره تقيس لي التروطوار، نوقف غير بشويه. stop، غير بلاتي. premier، نولي عاوتاني كندور ال volant كاملة على اليسار باش نخرجوا مع الخروج. يلا نخرج غير بلاتي ونتبع الاسهم ونمشيو للتروطوار هكذا. هكا كيتمشى الامتحان. كراج ال créneau وال trottoir كان خاوي، ندخل بلا ما نريد. كان عامر، كانت l'auto تما، غادي نريد. كي تخرج هي ندخل هنايا، سرح ال volant وندخل هنا. كما درنا الفيديو ديال التروطوار، كي دار التروطوار ندور نص ال volant ديالي. زيد مازال، يلا شوية لهيه على اليسار، سرح ال volant، stop غير هنا. يلا هنا غادي نبقى نحضي غير ال rétroviseur هذا اللي على اليمين، نخلي ال volant مقاده. عاودي marche arrière ما فاتش، point mort. نرجع غير بشوية ما نجريش، طيع l'embrayage، نحاول ما نجريش، نمشي غير بشوية عليا باش حتى الا الجراره كانت غادي تقيس التروطوار كنميل ال volant ما تقيسش التروطوار، حيت الا وقفت راه غادي يخرجك وتولي تعاودي من جديد، وإلا عاودتيها deux fois راه كتسمى خاسرة. زيد زيد، سرحي ال volant بشوية. Point mort، premier ونخرج. صافي، هكا كيفوت الامتحان. على سلامتك.